ريح اصاحبي، مالك؟ تريح. انت بغينا نديرو الصحه، راه ما عرفناش انت شكون. شريف هانيه صاحبنا، راه هو هبط عاوتاني، راك عارف تيهبط على الصباح عشيه، راك عارف في الصباح مع ديك 8:30، في عشية تيهبط مع 7. السلام عليكم خويا. هانيه؟ ما عندك اخويا؟ ما عندي والو اخويا. كيفاش تلقاني هنا وانا راه خدام هنايا؟ تلقاني هنا، ها؟ شنو خدمتك هنا؟ وانا خدام هنا، ما تتشوفش شنو خدمتي؟ شنو خدمتك؟ ما تتشوفش شنو خدمتي؟ ما تنبانش لك شنو تنبان لك؟ انا مزوق. هنا ما فهمتش الخدمة ديالك شنو هي. كيفاش تخدم؟ واحد تقول تهضر مع شي واحد، ها هو هنا ما هنا. ايوا ما شنو كاين؟ شنو كاين؟ ما كاين والو. تنهضر مع صاحبي، تنقول له شنو قلت لك شي حاجة فيك انت؟ قلبك على ما يدار. قلنا لك شي حاجة العيب. قلب على ما يدار. ورانا مقلب اخويا، ما يدار شنو؟ في اوروبا هنايا ماشي بال الحظيه هذه، حنا في اوروبا جي هنا تدبر على راسك، ماشي تقاس. وحاضيك ما كنت اسكوبار راه نحضيك. كيما الصباح لقاك هنا، عشية لقاك هنا. وخدام، راه قلت لك تلقاني صباح وتلقاني عشية، انا خدام هنايا. وراك تشوف شنو خدام. جيلي جيلي اخويا. ما عندناش العساسه. علاش ما كاينش؟ حنا تنخاصو قوانيننا، ما كاين لا عساسه. اخويا انت اللي لقيت معاك المشكل، انا تيهبط بنادم تيلقاني تيدبر عليا كنمشي بحالاتي. هو هذاك بنادم انا. كيفاش انت مالك اصاحبي؟ انت شكون هو انت؟ الواجبات ديالي اخويا. وانت المغربي الوحيد اللي هضرتي انت، انا ما عمر شي واحد هضر معايا انايا. انا كنجي كنلقى بنادم تيخرج طوموبيل تيخرجني، تنخرج طوموبيل كيدبر عليا كنمشي بحالاتي، تندير البركة وكنمشي نخدم خدام على وليداتي. انا ما عندي ما نعطيك، انا النصيحة انا نعطيك، سير دبر على راسك، هذه ماشي خدمة اخويا. ياك؟ هذه على كتاف وبادين تلبس gilet تما جاي يقلب على يقلب على راه الخدمة ضاربين عليها تماره باش تعلمناها، ماشي جينا وتعلمناها، ضربنا عليها الليل. تنخلصوا الواجبات ديالنا، تنخلصوا الضرائب ديالنا، ما عندك لو وقعت شي حاجة اول واحد غنجي عنده هو نتايا. ياك؟ ها لو وقعت شي حاجة للطوموبيل اول واحد غنجي عنده هو. انا اخويا راه كنتخلص، انا دبر راسك توقعت شي حاجة ماشي سوقي انا. وقعت شي حاجة اول واحد غنجي عنده هو. ياك قلتي مخلص الواجبات ديالك، الواجبات ديالك كيخلصوا هادشي، انا ماشي سوقي في هادشي. ايوا اخويا ما تبقاش حاضين اخويا الصباح. انا ما حاضيكش اخويا، ما حاضيكش، ما حاضيكش اخويا. على راسك sinon المرة اخرى غنجي نلقاك هنا وغندير معاك القانون. اخويا دير معايا شي حاجة، انت مالك فيك الهضرة بزاف اصاحبي، مالك؟ قانون قانون اش دير؟ اسخن علينا بالقانون اصاحبي، انتوما اللي يهضر يقول القانون. قانون ما حنا ما ندبروش على راسنا، خدامين. قلب على راسك، دبر على راسك. انت اصاحبي ما تشتش باقي jeune خوبي، شتي الخدمة هذه راه كندبر على راسي انا، كندي معايا فلوس الشريف. اسمع ديما نهضر معاك قاصح، ديما ماشي خدمة، جيب واحد الطريقة، حيد داك الجيل وجيب واحد الطريقة زوينة اخويا كذا كذا نقدروا. اخويا انا راه ما تنسعاش، انا راه خدام. نقدروا نوريوك بلايص، شوف نقدروا نوريوك بلايص فين تدبر على راسك، نقدروا نوريوك كذا. ياك ندبر على راسي نربح اكثر من هاد الفلوس اللي كنربح في ال parking. بلايص فين تدبر على راسك كيفاش، ولكن ما نربحش فلوس بحال ال parking. ايوا اخويا انت راك كتاف كبارين اخويا، جاي من المغرب. شوفها مكتب باردين لا والو خدمة هذه. شوف اخويا كثرت الهضرة نحيدوها، شوف كثرت الهضرة. اسمع ما نبقاوش، انا ما كنسعاش، ما كنسعاش، انا خدام على راسي، راه خدمة هذه، راه خدمة ماشي سعايه هذه، راه خدمة قانونية. قانونية هادشي، راه خدمة اخويا، خدمة اخويا. تجي كنخرجوا بنادم كندخل عندك شي وراق ديالك؟ ما كاينش وراق. كيفاش حطني راسي اخويا؟ كيفاش حطني؟ قلت اي واحد تشوف عنده شي خدمة راه تيخلص البواسطو ديال الدولة هنا تيخلص. اسمع ليش انا كندبر على راسي، انا خدام اخويا. بدل ساعة انا اخويا غادي بحالاتي، انا غادي بحالاتي، انا ما تنسعاكش اصاحبي. جيب طريقه زوينة ندبر على خويا، اما تجيب طريقه خايبة. ومن الاول قول لي ندبر عليك، في الاول جينا بشوية قول لي ندبر عليك اولد البلاد، ما غنوصلوش هادشي. ما خص انت في الاول قول لي ندبر عليك، ما غنوصلوش هادشي. دابا خويا شوف انت ولد البلاد وانا ولد البلاد، كنت غندبر عليك دابا حرمتي بهاد الطريقة تهضر بها، حرمتي على راسك. ياك؟ وانا اخويا راه قلت لك راه خدام من الاول، انت شتيني ولد البلاد. اسمع خدام ما تقولهاش ليا، راه خدام جيني خدام من الاول قول لي ولد البلاد. هذه سعايه. وما سعاياش هذه، راه خدمة. اللي تيشطب الزناق يحسن منك. وراه خويا هذه راه خدمة بحال اللي كتشطب، انت ملي تشطب الزناق ماشي خدمة، راه خدمة منك، راه خدمة حتى هي خدمة بحال كنا خدامين مع كتافهم، اما انت تبان ليا بحال نصاب. الصوف انا ما نصاب ما والو، خدام. ومن اخويا مرحبا، ما بغيتيش تدبر عليا الله يعاونك اخويا، ما نبززش عليك انا ندبر عليا انا صافي مزيان. ما قلتي ما نبززش عليك غندبر عليك، ولكن اخويا ما هكاك اخويا من الاول جينا نيشان الله يحفظك. لاصقني اخويا، كنا ما غنلصقكش اخويا، انا ما لاصقكش ما حاضيكش اخويا، sinon نعادك البوليس. لا ما صافي اخويا دبر عندنا، غنمشي بحالاتي انا كاع، دبر عليا نمشي بحالاتي. عندك شي صاف تما اخويا؟ ما واش دير بحال هذوك اللي تيديروا هذوك الفيديوهات في ال social media، تعطيك 50 درهم ولا 100 درهم تيقول لك سير ما تخدمش هاد الليلة، عطينا هذيك 50 اورو قول لي سير بحالاتك، هز طوموبيلتك وسير بحالاتك ما تخدمش. ياك انا قادك هادي وما نبقاش نشوف كماسك. ما نشوفش نمشي. الله يحفظك، الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، شكرا شكرا، الله يحفظك. ودابا غنمشي بحالاتي سيمانه ما غتشوفنيش، تدوز السيمانة نمشي نرتاح، هذا ندير مازوت 50 اورو راه دوز هي سيمانه ونمشي بحالاتي، ما غنجيش انايا سيمانه ما غنجيش. كيفاش غدير؟ سيمانه ما غنجيش اخويا، سيمانه. اش غدير دابا؟ ونمشي بحالاتي، قلت لي سير بحالاتك، قلت لي سير ترتاح، سير بحالاتك. هو الطوموبيل ديالك؟ هما ديال من هادي؟ هي قلنا لك خدمة راه فيها الفلوس. كيفاش فيها فلوس؟ فيها الفلوس، خدمة فيها الفلوس، تدخلوا فيها الفلوس. وانت عطيتيني 50 اورو، واحد اخر يعطيني 50 اورو، انت خدام تشد 100 اورو في النهار. اخويا اسمح لي، ترجع لي فلوسي اخويا. كيفاش نرجع لك؟ ياك عطيتيها لي حلالا طيبة، انا رجعتيها غتولي عندك حرام، انت عطيتيها لي. ما عنديش انايا. ياك؟ تنضل خدام. وراك تنضل خدام، عندك الطوموبيل اللي ما عنديش وانا ما تيقتينيش، قلت لك الخدمة فيها الفلوس، راه كندبروا على راسنا. ولكن ما فيهاش كرامة. فيها كرامة، فيها كلشي. ها اخويا الفلوس، ها الطوموبيل. فيها فلوس اخويا، ما فيهاش كرامة. فيها كرامة، فيها كلشي اخويا. حنايا انا كرامتي احسن مني اخويا. واش دير اخويا؟ ياك عطيتيني 50 اورو وسيمانه اخويا ما نبانش لك هنايا. رجع لي فلوسي اخويا. علاش نرجع لك فلوس؟ بلا مشاكل بلا هادي، sinon غنعيط للبوليس. انا ما غندابز معاك، ما غنطلع معاك هنا، ما بلاد. تما كتقف الهضرة بزاف اصاحبي. رجع لي فلوسي. ما عمرك تحت شي واحد مكنزز بحالك. وتبقى تهضر انت بالقانون وكذا، مالك اصاحبي؟ راه هاك، راه الحياة هكا، مالك كدي معاك الحياة، والحياة راه ما غديش معاك. تلقى صاحبي، تلقى نوصل معاك في شي حاجة خايبة. تلقى صاحبي، مالك اصاحبي توصل معايا انت، مالك كدير لي فلوس؟ رجع لك فلوس الله يرحم والديك. انت ولد بلاد، لا ما غنستقل نتعامل معاك شي معاملة. صافي ولد بلاد، ما رجعش في الفلوس اصاحبي، مالك صحيح انت بغيت ترضيني ولا؟ وريح اصاحبي، مالك؟ تريح. حتى بغينا نديرو الصحة راه ما عرفناش انت شكون حنا. وريح اصاحبي، اش من مالك؟ وانت مالك هذيك الصحة راه ما غديرهاش علينا حنايا. سير اصاحبي بحال هكا. الصحة راه شوف، حنا راه الصحة فايتينا. وريح انت، ريح انت اخي الشريف، حنا راه خدامين على راسنا. سير الله يعاونك اصاحبي. نعيط للبوليس وعيط لهم، عيط. الطوموبيله هي كلشي ال matricule، عيط لهم قول لهم راه ها هي شدير. ريح ما تعيط لبوليس الاول. والله اخويا ريح ما تعيط لبوليس الاول. علاش؟ ريح، ضحكين معاك كاميرا خفيه. شنو الكاميرا خفيه؟ انت شي ما فيها كاميرا خفيه. شوف ليه، شوف ليه، وشوف ليه، شوف ليه. قال لي شوف ليه. مصيفطني ربيع، والله يسوي مصيفطني ربيع والله. ناخذ منك واحد الاذن، واش دوز معنا في هذه الكاميرا؟ الله يحفظك. يلا شي تحية للناس، السلام عليكم.